شوفي يا امراة ولا انت يا اب يا ولي. يا ولي، كاين المراة اللي عندها سومه وكاين المراة اللي عندها قيمه. حوسوا على المراة لها قيمه، ما تدوا لها السومه. هذه هي اللي نوجه رسالة مباشرة للجمهور والاولياء والنساء. زوجي ديري دارك، حوس على انسان اللي فيه الخير، ماشي اللي عنده الخير، عنده الطوموبيل، حتى تاجر المخدرات وعنده الخير، لكن انسان شو كما قلت قبل، حوسوا على راجل. على راجل، إيه، هذا هو الاساس، لان الراجل كما نقولوا واحد العبارة تقولها ماني الله يرحمها: الراجل يضرب التشابا ويجيب البابا. يعني مهما كانت العامل ماهوش عيب، المهم انه يخدم. انا دكتور، اعوذ بالله من كلمة دكتور، وخدمت receveur de bus وما نحشمش، je suis fier، وخدمت عده اعمال واحدة اخرى وما نحشمش بها. المهم ان الانسان اللي عنده كسب الحلال. هذه هي هذه المبادئ اللي فقدناهم في المجتمع الجزائري. احنا حاسبين غير الاخر، ما مش الناس راهي تخمم في حفله، تخمم في كيفاش ندير les vacances. هي حياه كما قلت انت مسؤوليه. واش هو الزواج؟ الزواج عبارة عن نجي انا وتجي هي، نضحي بالانا تاعي، نضحي بالانانية تاعنا ونعيشوا كلمة نحن.